هاي، عاملين ايه؟ النهارده انا جايه اشارككم يومي في الدايت. بصوا يا جماعه، انا عامله دايت بس انا مش بحرم نفسي من اي حاجه انا باكلها. يعني زي ما انتوا شايفين كده يومي النهارده. انا عامله سجق، ده جايباه جاهز. وكل اللي انا عملته بس قطعته وحطيته في الطاسه كده زي ما انتوا شايفين، ومن غير اي دهون خالص، لان هو زي ما انتوا شايفين بيطلع الدهون بتاعته من غير اي زبدة او زيت او اي حاجة. زي ما انتوا شايفين بقى انا هحط له ملح، رشة خفيفة. هو اصلا كده كده بيبقى فيه التوابل بتاعته، بس عشان يبقى يبقى يعني زيادة. وشوية فلفل زي ما انتوا شايفين كده. بس وممكن احط له شوية توم باودر كده، يعني الحاجة تبقى برضو واخدة حقها في التتبيلة. ومش بحط كتير يعني لانه اوريدي فيه كل حاجة وبس. وممكن احط تاني، أه بفكر احط بهارات بس لا، ما بحبش طعمها. خلاص، هو خلينا كده ملح وفلفل وتوم باودر بس كده. وممكن ما نحطش اصلا، يعني ممكن ما نحطش بهارات اساسا لان هو فيه كل حاجة. بس زي ما انتوا شايفين طلع هو الدهون اللي فيه. بنحاول بقى نقلبه على الناحية التانية. بس زي ما انتم شايفين كده قلبته على الناحية التانية. بس هسيبه بقى لما يتحمر من كل الجوانب، واحط له بقى شوية مية بعد كده يستوي، وبعد كده هيبقى جاهز معايا. دي اسرع اكلة النهاردة. بصوا هنا بقى بعمل شوربة جديدة، يعني اول مرة برضو هتسمعوا عنها او مش اول مرة، بس يعني ما فيش حد بيعملها كده. هي عبارة عن شوربة خضار بالكريمة. يعني انا بحب بصراحة في الدايت ما اعملش حاجات تقليدية كتير عشان الواحد ما يملش. فانا بصراحة شوربة الخضار السادة كده ما بتعجبنيش، فلما جربت احط عليها كريمة بجد يا جماعة فرقت في الطعم جدا، وبقت مسكرة كده فيها تسكيرة حلوة قوي، وبقيت عايزة اكلها على طول. بس فزي ما انتوا شايفين كده كان معايا كيسين شوربة، حطيتهم بس يفكوا. بعدين هحط بقى كيس خضار. اوكي، انا معايا خضار مشكل، احط كيس خضار مشكل واسيبه بقى يستوي في الشوربه دي. وبعد كده هجيلكوا تاني بقى. انا بقى لقيت الشوربه كتيره معايا، فحطيت كيسين بدل كيس عشان لقيت الكيس صغير قوي والشوربه كتير. بس فحطيت لها كيسين خضار مشكل زي ما انتوا شايفين كده. هسيبه بقى لما يستوي شوية، يعني مش كتير لان ده خضار مجمد واصلا بيبقى يعني مطبوخ قبل كده. ف يعني حوالي 10 دقايق بالظبط. وبعد كده اجي معاكم ونشوف هنعمل بصوا بقى زي ما انتم شايفين كده اخد لون حلو قوي معايا اهو. زي ما انتم شايفين، بصوا زي ما انتم شايفين كده حطيت كوبايه الا ربع ميه. يعني انا عن نفسي بطمن لما بحط ميه. ممكن انتوا ما تحطوش عادي وتسيبوه يستوي عادي جدا لحد ما ياخد لون ويستوي معاكم، بس انا بحب برتاح كده نفسيا لما بحط ميه. بحس ان هو استوى وويل دون وكده. زي ما انتوا شايفين اهو.
هديت عليه النار خالص واسيبه بقى ايه يستوي براحته. بصوا هو كده انا يعتبر ايه السجق ده إيه مليان دهون. اوكي. والشوربه برضو اللي انا عاملاها إيه تعتبر فيها دهون لان فيها شوربه الفراخ. فانا كده يعتبر اكني عامله كيتو دايت، يعني أنا النهارده واخده دهون عاليه في الاكل إيه وبروتين، بس مش واخده إيه نشويات. فهو ده نظامي النهارده، يعني هو ده الغدايه النهارده، هو ده نظامي النهارده كده زي ما انتوا شايفين. ف ما تقلقوش من حكايه السجق دي ان هو دسم وكده، لا انتوا ممكن اليوم اللي هتاكلوا فيه سجق لا ممكن تاكلوه مع شوربه زي ما انا هعمل، ممكن تاخدوه مع سلطه. مش لازم يكون في نشويات، مش لازم اعمله ساندوتش، مش لازم يبقى فيه رز او مكرونه او عيش او كده. لا ممكن يتاكل عادي جدا جنب الشوربه ومش هيقول لا خالص يعني. بس المهم هسيبه بقى يستوي وارجع لكم تاني. بصوا يا جماعه هو كده شرب الميه، بس انا دقته لقيته محتاج يعني حوالي نص كوبايه ميه كمان عشان يبقى مستوي على الاخر يعني، عشان احنا بنحب الحاجه تكون ويل دون. بس فهحط نص كوبايه ميه بالظبط وايه، وهسيبه برضو لحد ما يشرب الميه ويستوي براحته خالص. بصوا كده بقى الشوربه استوت. حط بقى ايه عليها حوالي معلقتين كريمه كده، كريمه طبخ، وهتلاقوا الطعم اتحول في حته تانية يا جماعه، بجد تحفه لازم تجربوها. كده انا حطيت كريمه، بس بصراحه انا حطيت العلبه كلها. هي عباره عن هي كانت علبه صغيره كده ربع، رحت حطاها كلها. زي ما انتوا شايفين كده اهي، شكلها تحفه وطعمها يعني فوق التحفه والله يا جماعه. بس جربوا بقى الاختراع بتاعي ده وقولوا لي رايكم ايه. خلاص هستنى بقى لما السجق يستوي وهغرف بقى وادوق معاكم. خلاص كده السجق استوى معايا. هغرف بقى وادوق معاكم. زي ما انتوا شايفين كده الشوربه اهي. بسم الله. دوق بقى معاكم السجق زي ما انتوا شايفين. بسم الله. مهم. بجد الشوربه والسجق تحفه ولازم تجربوها.